حقك عليا يا أكرم، حقك عليا. عمري ما كنت أتخيل في يوم من الأيام إنك هتقول الطريقة دي بسببي أو هتعمل كده في نفسك بسببي. كنت عاوزني أعيش بسببك ولا موت وراك؟ ده انا قلبي مقهور عليك وانا شايفك رقيق كده. ده الدنيا كلها في كفة، انت لوحدك في كفة يا اكرم. انت الغالي يا حبيبي، انت راجلي وابني وسندي. فاكر لما كنت صغير ننزل سوا عشان نشتري حاجة كنت تقول لي ايه؟ ما تتكلميش يا ماما، سيبيني انا اللي اتكلم بدالك مش انا راجل. كنت اقول لك حاضر وابقى فرحانة وانا شايفك بجد بتتكلم بدالي وحاسس كده انك بتحميني حتى لغاية النهاردة. لما ببص لك بشوف عمري كله قدامي. عشان خاطري قوم وسامحني، عشان خاطري سامحني عشان نرجع أنا وأنت وأخواتك نتلم مع بعض زي زمان ونقعد مع بعض زي زمان. أنا جنبك يا حبيبي، الحمد لله على سلامتك. كانت عايزة ترتاح شوية وأكيد هحكي لك الصبح. أكرم عشان خاطري بصلي. بص حبيبي، إن شاء الله بكرة الصبح إحنا هنخرج من هنا ونرجع بيتنا. اشترك في الباقات الشهرية والسنوية بإعلانات وبدون إعلانات، وما تفوتش عرض رمضان على الاشتراكات السنوية.